أهلا وسهلا فيكم معنا بحلقة جديدة بعنوان الزجاج في النوافذ. فاستكمالا لحلقتنا السابقة اللي تحدثنا فيها عن أسس تصميم النوافذ، رح نستعرض معكم اليوم الزجاج، فبتمنى لكم مشاهدة ممتعة. إن الفهم الصحيح للزجاج في النوافذ يجنبنا العيوب التي قد تظهر مع الوقت، ومن أهم هذه العيوب التشققات الناتجة عن التباين الحراري بين الداخل والخارج، كما يحدث في الشتاء مثلا، أو من التنفيذ السيء للزجاج كالشد الزائد على العناصر المثبتة للزجاج، أو تطبيق قوى جانبية كبيرة تؤدي إلى تكسره كقوى الرياح مثلا. وعليه فإن فهم العوامل المؤثرة على الزجاج وتفاديها، وكذلك معرفة أنواع الزجاج لاختيار المناسب منها بما يلائم مع حاجة المستهلك. فعلى الرغم من أن الزجاج يتحمل قوى ضغط وشد، وكذلك ذات ليونة جيدة، وكذلك فإنه قابل للتمدد، فمع تسخين الزجاج لدرجة 100 درجة سيليسيوس فإنه يتمدد 1 ملم لكل متر مربع. ومن عيوبه أنه يعد ناقل حرارة وصوتي، وبالتالي فإنه يساهم في الفقد الحراري للمبنى، وكذلك الضجيج ليلا عند اختيار الزجاج ذات السماكة قليلة نسبيا. وعلى العكس فإن الزجاج ذات السماكة الكبيرة تقي المبنى من وصول الضجيج إليه. إن قيمة الفراغ الداخلي ينسجم مع الخصائص المرتبطة بالزجاج والنوافذ على حد سواء، وأهم أنواع الزجاج الواجب معرفتها هي كالتالي: النوع الأول ASG، وهو الزجاج الذي تم تصنيعه بوساطة حرارة عالية جدا وبعدها تم تبريده بدرجة منخفضة جدا، يمتلك خصائص أهمها تحمل الفرق الحراري الكبير بين الداخل والخارج، كما تحمله للضغط، وكذلك فهو ذو سلامة عالي. ومن عيوبه أنه ليس مقاوم للكسر. أما النوع الثاني وهو النوع الذي يتكون من شرائح من الزجاج المتلاصقة، والتي تفصل فيما بينها طبقة ذات خصائص. نذكر منها أولا طبقة ذات خصائص مقاومة للكسر، وهي التي توضع في واجهات المحلات، أو ثانيا الطبقة المقاومة للتبادل الحراري والتي توضع في المنازل على سبيل المثال، وثالثا طبقة العازلة للصوت فتوضع أيضا في المكاتب أو بجانب المطارات أو الأماكن العامة، وأخيرا الطبقة العازلة للأشعة الفوق البنفسجية. كما يمكن الفصل بين هذه الطبقات بفراغ يحوي على الغاز عازل للحرارة. كما أن الزجاج الملون أو المطلي بالألوان يعكس الناحية المعمارية لهذا المبنى. ليست وحدها عملية اختيار الزجاج تكفي بالغرض، فارتباط الزجاج بالنافذة وتحقيق الشروط اللازمة أثناء التنفيذ كوجود العازل المائي المحيط بالزجاج والمرتبط بإطار النافذة، وكذلك وجود فتح التهوية على محيط الإطار الداخلي للنوافذ لتجنب تشكل الرطوبة، وكذلك وجود تثبيت صحيح للزجاج مع إطار النافذة، إما باستخدام اللاصق أو باستخدام قطعة ذو لدونة تسمح للزجاج بمقاومة الاهتزازات عند الاستخدام، أو مقاومة العوامل الخارجية كالرياح الجانبية مثلا. وفي نهاية العرض يجب أن أنوه أنه يعد الزجاج من العناصر المهمة للمهندس المعماري، ويجب أن يشرف على اختيار الزجاج ذات الجودة العالية والخالي من أي تحدب أو تشوه بصري. بنهاية الفيديو بتمنى أنه يكون عجبكم واستفدتوا من المعلومات، وللمزيد يمكنكم الاطلاع على المصادر أسفل الفيديو، وإلى اللقاء في فيديو قادم.